هلا، وشلونكم؟ من الوصفات السريعة والصحية والطيبة بنفس الوقت كباب بالطاوة مع الخضار بدبس الرمان والسماق. الحموضة فول والطعم ما احكي لكم. بالبداية بمقلاة حامية أضيف زيت زيتون قليل وأضيف الكباب. الكباب أنا مسويته عبارة عن لحم مثروم ورشة ملح ورشة فلفل أسود، وأصبعه بهالشكل فقط لا غير، وأقليه على كل الجهات لحد ما ياخذ لون حلو ويتحمر. بعدها راح أطلعه من المقلاة، وبنفس المقلاة، يعني ما أستخدم هواي أواني، راح أحمس الخضار: بطاطا، بصل، فلفل. بالبداية أحمس البطاطا حتى تستوي، بعدها راح أضيف قليل من معجون الفلفل الأحمر أو معجون الطماطة إذا ما متوفر، وأضيف الطماطة وأحمسهم، أضيف رشة ملح وفلفل وأرجع الكباب عليهم. هنا راح أخلي دبس الرمان وأضيف نص ليمونة نزيد الحموضة، وآخر شي على الوجه راح أضيف رشة السماق وأخليه يفور ويتسبك وياخذ كل المونة والطعم. بعدها راح نقدم الكباب، كلش طيب، يعني لازم تجربوها، وسريعة وصحية لأن ما أخذت أي دهن هواية، وبألف عافية.